فيلمنا بيبدأ بمحقق اسمه كين قاعد قدام واحد. الراجل ده متهم بقتل ناس تقيلة في البلد، وبنعرف بعد كده حكاية اللي حصل. المدينة دي كان فيها مجرمين كتير محميين بفلوسهم وفوق القانون، لحد ما طلع لهم واحد ما حدش يعرفه ولا حد شاف وشه، بس الكل عارف هو قتل كام واحد لحد دلوقتي. الناس فرحانة جدا بده، لأن كل اللي قتلهم كانوا عاملين مصايب كبيرة وعنده دعم شعبي كبير، وقصته بقت عالمية. هو الوحيد اللي الناس بتتكلم عنه، ولأن اسمه مجهول سموه جون دو. الأحداث بترجع فلاش باك لورا. بنشوف جون بيطلع بالليل عشان يصفي المجرمين، وبيروح بيت قسيس اسمه زافيير. جوه البيت بيلاقي بنت صغيرة اسمها سالي قاعدة جنب زافيير. جون بيطلب من سالي إنها تمشي وتخرج بره. في اللحظة دي زافيير بيحاول يهرب، بس جون بيمسكه وبيبدأ يضرب فيه، وبعدها بيسحله وينزل بيه البدروم. هناك بيلاقي صور لبنات كتير زافيير اعتدى عليهم، ولما جون بيشوف الصور دي بيطلع عصاية وبيبدأ يكسر رجل زافيير، وبيفضل يضرب فيه لحد ما يموت. بعد موته بيلم كل الأدلة اللي هناك وبيبعتها للإعلام عشان يوري الناس زافيير عمل إيه وليه اتعاقب. لكن الإعلام بيخبي الحقيقة وبيغيروا في الفيديو الأصلي، وبيذيعوا بس الجزء اللي جون بيضرب فيه زافيير بسلاحه. الفيديو بيتعرض بطريقة تخلي الكل يصدق إنه اتقتل عشان زافيير رجل دين، وبينقلوا النسخة دي للعالم كله، والناس بتفضل مش عارفة جرائم زافيير الحقيقية. بنشوف بعدها المحقق كين اللي ماسك القضية. بعد ما شاف الفيديو كين بيكتشف إنه ملعوب فيه، وإن دي مش القصة الحقيقية. بيروح لموظفين القناة وبيطلب الفيديو كامل، بس هم بيرفضوا يدوا اللقطات كاملة، وبيقولوا له لو عايز الحقيقة بجد روح للشرطة، وهناك هتلاقي الحقيقة الرسمية موجودة. كين بيروح بعدها قسم الشرطة، ولما بيتكلم مع الرئيس بيكتشف إن الشرطة هي اللي أمرت بتعديل الفيديو، عشان لو الناس عرفت الحقيقة إن القسيس اللي بيعلمهم الصح والغلط كان مجرم كبير، الكل كان هينزل الشارع وممكن تحصل فوضى ومظاهرات. وعشان كده الشرطة غيرت الفيديو عشان الناس ما تعرفش حقيقة القسيس. كين بيفهم إنه مش هيلاقي أي مساعدة هنا، وبالشكل ده عمره ما هيوصل لجون، فبيدور على صحفي اسمه سام ده هو الشخص اللي جون بعت له مقطع الفيديو. جون ما بيثقش غير فيه وبيديه كل التفاصيل، وأي خبر يخص جون بيتنقل عن طريق سام. كين بيروح القناة اللي سام شغال فيها وبيبلغوه هناك إن سام مش بيقابل حد حالياً، وإنه مركز في قضية جون دو وعنده معلومات خطيرة. بنشوف بعدها تقرير سام وبنكتشف إنه بيكشف الحقيقة للعالم كله، وبيطمن الناس إن العوام مش محتاجين يخافوا من جون، لأنه مش بيأذي الناس الطيبة. جون بيصفي بس الناس المذنبين بجد واللي عملوا أفعال بشعة، والحكومة فشلت تقبض عليهم، وهو بيحدد عقاب مختلف لكل ذنب. ولكل واحد جون قتله سام بينشر كل التفاصيل للناس، وبيقول إيه الجريمة اللي عملوها بالظبط، وإن العقاب كان على قد الجرم. ودول كلهم ناس واصلين، السلطات عمرها ما قدرت تلمسهم ومحدش كان معاه دليل، لكن جون كشف كل الأدلة دي ونفذ العقاب. بنشوف جون بعدها بالليل بيوصل عند بيت واحد، وأول ما الراجل بيخرج جون بيعمل له كمين وبيبدأ يموته. الراجل ده كان عمل جريمة في حق بنتين وكان مخبي بلاويه بذكاء، وعشان كده جون عاقبه. بس جون بيتجنب غلطته اللي فاتت ومش بيبعت الأدلة للإعلام التقليدي، بدل كده بينشرها على السوشيال ميديا عشان يضمن إنها ما تتحرفش. الناس بتعرف السبب الحقيقي اللي خلى الراجل ده يتعدم، وتدريجيا الحقيقة بتبدأ توصل لكل الناس. بنتعرف بعد كده على شاب اسمه موراي بيروح لسام وبيعلن الإعلام إنه عمل منظمة صغيرة الناس اللي فيها كلهم من أنصار جون دو، وهو بيساعد الناس اللي محدش تاني عايز يقف جنبهم، وبيوصف جون بإنه بطل ومنقذ للضعفاء، وإنه خلق حالة تخلي أي شخص يفكر 1000 مرة قبل ما يعمل جريمة، لأنه ممكن يهرب من الحكومة بس مش هيهرب من جون. بعدها بنشوف ست اسمها كيت بتزور مكتب وبتحكي ظروفها. هي ضحية للعنف المنزلي، جوزها بيعتدي عليها كل يوم بوحشية شديدة، ومع ذلك مش قادرة تسيب جوزها لأن المحاكم محتاجة فلوس كتير، وهي وحيدة في الدنيا دي ومعاش فلوس كفاية حتى تشتري علاجها، وبالتالي هي بتترجى المساعدة في أي مكان عشان تاخد فلوس تتعالج بيها. بعد ما بتشرح كل ده بترجع بيتها،
بس لما الليل بيجي جوزها بيرجع يضربها تاني بقسوة رهيبة. جوزها ده مدمن كحول، وبعد ضرب طويل بيخرج بره البيت وما يعرفش إن جون موجود في المكان. وأول ما جون بيضرب الراجل بيقع على الأرض. جون بيفضل يضرب فيه لحد ما يموت. الإعلام بيعرف بالحادثة دي وبيحسبوا كل الأرقام، وبنعرف إن جون لحد دلوقتي قتل 18 واحد، كلهم كانوا مجرمين. الناس دلوقتي نزلت الشوارع في كل مكان، أغلبية الشعب بتدعم جون، بس في أقلية هنا ضد جون وشايفين إن القتل الوحشي لأي حد ما يعتبرش عدالة. بعد كده في فيديو بينتشر جدا قدام مالها ليلي 2 رجالة بيعتدوا على مراهق جامد. الولد بيتصاب إصابات خطيرة وبيتنقل المستشفى بسرعة، بس بيموت أول ما يوصل. بيتفتح تحقيق مع الرجالة دول، بس في النهاية المحكمة بتسيب الاتنين يخرجوا أحرار. المحكمة اقتنعت إن الاتنين دول كانوا بيدافعوا عن نفسهم، بس الفيديو بيوري حاجة تانية خالص. الكل بيكتشف بسرعة إن الاتنين اللي قتل الولد كانوا ولاد صاحب النادي، وصاحب النادي الرشا القاضي، وده أدى لبراءتهم. العالم كله عارف الحقيقة دي، بس خلاص محدش يقدر يعمل لهم حاجة. الإعلام والناس بيفضلوا يعترضوا بصوت عالي بره. أبو الولد الميت قاعد بره بيعيط لأنه عارف إنه مش هياخد حقه دلوقتي، بس جون عارف بكل اللي بيحصل ده. بيتتبع الرجالة دول وبسرعة بيقضي على واحد من اللي قتلوا الولد ده. جون نفذ حكم الإعدام في الراجل ده بمهارة عالية، سممه وهو في مكان عام. الكاميرات كانت في كل حتة، ومع ذلك محدش قدر يشوف وش جون. الطريقة اللي دخل بيها السم لجسم الراجل خلته يموت بوجع رهيب، ولما السلطات بتراجع الفيديوهات بيتسحروا إزاي جون اتفادى الكاميرات، وشه عمره ما بان أبداً. الشرطة بتحط نظرية إن جون كان جندي سابق عنده معرفة متطورة، وجندي بس هو اللي يقدر يعمل كده. بيبدأوا يدوروا في قاعدة بيانات كل الجنود، بس في الوقت ده جون مشغول في شغله وعمال يعدم في كل المجرمين وبيكمل قتل فيهم بالطريقة دي، وعدد ضحاياه بيزيد يوم بعد يوم. أنصاره بينزلوا الشوارع وبيقولوا لو الحكومة كانت شغالة صح ما كانش هيبقى فيه داعي لوجود جون دو، وعشان كده الحكومة لازم تشتغل زي جون. لو أي حد طلع مجرم لازم يتعاقب فوراً ونمنع هروبه، ولو الحكومة استخدمت الأسلوب ده جون هيختفي لوحده. بعد كده بيبدأوا يجمعوا توقيعات على عرايض في كل مكان، بيسألوا كام واحد بيدعم إن الحكومة تشتغل بالطريقة دي. عدد كبير من الناس بيمضوا، بس أغلب المسؤولين في الحكومة بيرفضوا الفكرة دي وبيقولوا إن ده مستحيل يحصل أبداً. الحكومة ما ينفعش أبداً تشتغل بالشكل ده، فبيطلبوا إنهم يبطلوا الطلبات دي في الشارع ويبطلوا يجمعوا توقيعات. بس الموضوع بقى عالمي خلاص. بعض سكان المدينة متأثرين جداً بجون وعندهم رغبة يمشوا في طريقه، بيلبسوا أقنعة شبهه وبيبدأوا يشتغلوا بالليل. مجموعتهم كبيرة جداً، بيبدأوا بضرب شوية شباب كانوا بيضايقوا بنات، ومؤخراً عملوا شغل مع شوية بنات. بعد ما ضربوا الشباب بيخطفوا عدد كبير من مسؤولين الحكومة وبدأوا يعذبوهم. الأخبار دي بتنتشر في العالم كله، الناس في كل مكان قلقانة ومش عارفين يتوقعوا إيه اللي هيحصل في المدينة، لأن كل شاب دلوقتي نفسه يبقى قاتل. الإعلام بيتصل بموراي لأن موراي بيدير مجموعة الدعم. الكل فاكر إن المجموعة الجديدة دي برضو بدأت عن طريق موراي، ولما بيبدأوا يستجوبوا موراي بيقول إنه ما يعرفش مين الناس دول ولا بيدعمهم، وبيمشي بعد ما بيقول الكلمتين دول. الكل بعدها بيوجه انتباهه لسام، ومصدقين إن سام برضو بيدعم جون. سام لسه ما نزلش أي تفاصيل عن أي مجموعة دعم ولا غطى القصة دي، ولما الإعلام بيبدأ يسأل سام ما بيردش خالص وبيقول إنه ما يعرفش حاجة. وفي الوقت ده جون بيخترق قناة إخبارية وبيذيع بث مباشر من مكان هو حابس فيه راجل اسمه آدم. الراجل اللي قدامه دلوقتي مختلف تماماً عن ضحاياها اللي فاتوا. لحد النقطة دي جون كان بيقتل الأغنياء الفاسدين بس، لكن آدم ده غني جدا. جون بيذيع الحدث كله لايف، بيبدأ يسأل آدم واحدة واحدة، ولما آدم بيرفض يقول أي حاجة جون بيضربه. بس آدم بيصر كذا مرة إنه ما عملش حاجة غلط لأي حد، وإن جون قبض على الراجل الغلط، وده بيخلي جون يتعصب أكتر. بيشيل ستارة وبيبدأ يظهر شعر أطفال من وراها، وبيقول إن ده كله شعر الأطفال اللي انت عملت فيهم فظائع، فابدأ اتكلم دلوقتي.
بس آدم لسه رافض يقول الحقيقة، وبيكمل استفزاز في جون ويقول إنه ما يعرفش حاجة عن الأطفال دول، وكمان ما يعرفش مصدر الشعر ده كله إيه، فبطل تضايقني بقى. بعد ما قال كده بيصرخ بصوت عالي وعشمان حد يجي ينقذه. جون قاعد ساكت بيسمعه اللحظة، وبعدها بيعرف آدم إن مفيش حد هيسمع صوته ولا حد جاي عشان ينقذه. ابدأ قول الحقيقة بقى. بس آدم بيفضل ساكت. جون بيغضب جدا وبيقلع القناع بتاعه، وأول ما آدم بيشوف جون بيعرف مين هو جون، ومن اللحظة دي بيبطل كذب. جون بيطلع صورة بنته وبيوريها لآدم وبيسأله: فاكر البنت دي اللي انت اعتديت عليها؟ أنا أبوها، انت لازم تكون فاكر وشي أنا كمان. هنا بنعرف حكاية عيلة جون. كان عنده زمان عيلة سعيدة جدا، بس بنته وقعت ضحية لفساد الراجل ده، ومن يومها وعيلته كلها اتدمرت. دلوقتي ما بقاش عنده عيلة باقية، وكل ده بسبب الراجل ده، ونسي يعني ايه طعم السعادة. بعد ما بيقول كده بيبدأ يزعق في آدم وبيقول: أنا كنت عايز أسيبك مشلول عشان تفضل كده طول عمرك، ولكن النظام القانوني للحكومة دي أعمى، لو انت اتشليت مش هيحكموا عليك بشكل عادل، وعشان كده أنا بنفذ العقاب بنفسي وهديك الموت. بعد ما قال الكلمتين دول بيدي مسدسه لآدم وبيقول له إنه قدامه فرصة أخيرة، اعترف بكل ذنوبك دلوقتي. أول ما بيسمع ده آدم بينهار وبيصرخ وبيعترف بقد إيه أفعال مرعبة عملها في حق البنات، وكمان بيوصف إزاي لما كانوا بيصرخوا كان بيحس بمتعة كبيرة، وكل مرة كان بيعتدي فيها كانت دي أحسن لحظة في حياته. لما جون بيسمع كل ده مش بيقدر يمسك غضبه وبيضرب آدم بالنار، والعالم كله شاف اللي حصل ده. الناس غالبا بتبقى فرحانة لما شافت إن جون أعدم الراجل ده، لأن الراجل ده ما يستاهلش يفضل عايش. جون بعدها بيكتب عنوان وبيعلقه على صدر الراجل عشان الشرطة تعرف هتيجي فين، وبعد فترة قصيرة الشرطة بتوصل وجون بيتقبض عليه. الكل دلوقتي عرف هوية جون والكل شاف وشه، ولما الشرطة بتحقق في تاريخه كله بيعرفوا إن جون كان جندي نخبة سابق وبعدها انضم للأجهزة الأمنية. هو راجل ذكي جدا وبيفهم في كل حاجة تقريبا، وهو محبوس في الحجز كين بيطلب يقابل جون وبيوافقوا له على المقابلة. أول سؤال بيسأله لجون هو: إزاي عرفت عن كل المجرمين دول؟ وإزاي حددت مين اللي يتعاقب؟ جون بيرد عليه: أنا عندي علم بكل المؤسسات الاجتماعية، وأي وقت ضحية تروح هناك وتتكلم عن اللي حصل لها المعلومة دي كانت بتوصل لي. في منظمات اجتماعية كتير كده في بلدنا، الناس بتروح على طول ويحكوا مشاكلهم، بس محدش بيسمعهم وأصواتهم دايما مكتومة. وأول ما بعرف عنهم كنت بعاقب المجرمين دول. لما كين بيسمع الكلام ده بيقول تصريح كذب كبير، وهو عارف إن الكل بيتفرج على ده وإنهم لسه عايشين. بيقول إن جون قاتل وبيتكلم عن الناس عشان يداري جرايمه وبيقدم أدلة مزيفة، وبيعمل كل ده عشان يخبي بلاويه. هو بس كان بيسعى للانتقام لعيلته وقتل باقي الناس. وأول ما بيسمع ده جون بيتعصب جدا وبيتكلم للكاميرا مباشرة: الكل عارف إيه الحقيقة وإيه الكذب، أنا محتاج الكل يفهم الحقيقة، لسه في وقت، ابدأوا حاربوا لنفسكم، وإلا كل المجرمين دول والحكومة هيفضلوا شايفينكوا ضعفاء، فلسه في وقت. بعد ما بيقول ده بنكتشف إن في بقه كبسولة سم سيانيد وهو لسه هيبتلعها. الحارس بيتحرك عشان يمنعه هو وكين، وفي اللحظة اللي كين بيقرب منه جون بيمسكه من رقبته ويقتل كين. بنعرف بعدها إن كين هو كمان مجرم، وكان دايما بيجيب أطفال أبرياء وتحديدا ولاد وبيعمل فيهم أفعال بشعة. جون كان ناشر بالفعل كل الأدلة دي على السوشيال ميديا، وكل الإثباتات وصلت للناس دلوقتي. هو دخل السجن بس عشان يقتل كين ويقدر يخلص عليه بسهولة، بس دلوقتي جون في الحبس. تاني يوم بيتعرض على المحكمة، كل إعلام المدينة حاضر والكل فاهم إيه اللي مستني جون، يا إما هيتسجن مدى الحياة يا إما هياخد حكم إعدام، والناس مش عاجبها النتيجة دي. أغلب الناس هنا بتدعم جون والكل بيحتج بصوت عالي بره. لما القاضي بيطلع عشان يعلن الحكم بنشوف أنصار جون بيفجروا قنابل في كل مكان، وطيارة هليكوبتر بتوصل كمان، وبيفتحوا النار على كل الحراس وبيجبروا الحراس يتراجعوا. وسط الفوضى دي بنلمح موراي وسام، والاتنين شكلهم هادي جدا، اللي يشوفهم كأن عندهم علم مسبق إن في قنابل هتنفجر هنا وإن الرصاص هيتضرب على الحراس. الكل بيجري في كل حتة بس هم واقفين مكانهم. أنصار جون ماليين المكان وكل واحد لابس قناع، بيهربوا بسرعة مع جون ومحدش عارف أي حاجة.
ودلوقتي جون هيعاقب مجرمين أكتر في المستقبل، ويمكن في أكتر من جون واحد في المدينة. وبكده الفيلم بيخلص. لو عجبكم الفيديو ياريت تعملوا لايك وشير وتشتركوا في القناة، وشكراً.